انا بدي اجرب اللي معي. نحن وياكم لاخر فقراتنا. Happy birthday. اليوم 25 شباط بنعيد سيليا شادي جمهوري، عقبال المية يا رب. ابن خالتي رجاء ابو جودة، كل عيد وانت بخير، خلي لك عائلتك يا رب، ضلك بصحتك وقرابتي. رولا ابي كنعان كمان happy birthday يا رولا، خلي لك عائلتك. صديقنا ببوسطن كميل سعادة مني من ناتالي من كل أسرة البرنامج، happy birthday يا كميل ابن لحفد. أكيد نتمنى لك كل الصحة وخلي لك عائلتك يا رب. دائما لبنان بقلبه وما بيترك لبنان إلا لما يزوره أكثر من مرة بالسنة. يلا جاي قريبا كميل، يلا بنشوفك. زميلنا بمرجعيون لطف الله ظاهر كمان happy birthday. وأيضا كان المخرج عم بيقول لنا بيتر نقولا بدك تعيد، مزبوط الاسم، بيتر نقولا happy birthday. وأيضا عقبال المية لراغدة حداد. الزميل خضر سعيد كمان happy birthday عقبال المية. Happy birthday لبيير الحلو وإلي بطحيش. ميرنا حداد كمان بنقول لك happy birthday، ومن رولا دنا من زوجك بنقول لك happy birthday كمان، نحن زوجك من بيت حماكي من بيت أهلك، ومعايدة خاصة من عمك ناجي ومرته محاسن، ومن سميرة الصديقة المحبة بنقول لك happy birthday. بعد عندنا مارون مأنزح كمان happy birthday من مرتك وأولادك. وبنختم مع صديقتنا وزميلتنا باسكال شمالي فرانسيس، happy birthday يا باسكال، زميلتنا بال OTV. باسكال معنا اليوم، happy birthday مباشر هيك live live live. لا انا بحب اشتغل نهار عيدي، خاصة TV، مش علم، بجي على ال TV حلو. Okay، نتسلى هيك، الجو بيكون غير، بحتفل هون مع ما هيك الاحتفال.